يجيلي أسئلة كتير عن انتظام وانتساب في كلية خدمة اجتماعية. هتكلم عن انتساب. انت طبعا ملكش درجات على الحضور لان انت اساسا انتساب، بس ليك ان انت بتسلم شيتات وبتسلم ابحاث دي بتطلب منك خلال الترم او اخر السنة، يعني عامة في نص السنة او اخر السنة، وبتسلمها وطبعا بيبقى عليها درجات، وبتعتمد برضك نجاحك على مذاكرتك في سواء في امتحان نص السنة او اخر السنة. طيب هل ممكن ان انا احول انتظام؟ طبعا لازم تجيب تقدير في سنة اولى جامعة بمثلا جيد او جيد جدا او امتياز، بتقدر تحول في سنة تانية انتظام. طيب انتظام هل ليها حضور او مثلا ليها درجات عن الحضور؟ اه ممكن يبقى 5 درجات او كده، لكن برضك بيعتمد على شغلك طول السنة. انت بتعمل ايه؟ بتسلم شتاتك، بتمتحن شفوي، كل ده بيبقى عليه درجات. وطبعا اهم حاجة احنا في الاخر سواء انتساب او انتظام، ايه الفايدة اللي انت هتستفاد بيها لما بتحضر؟ انت بتستفاد معلومة، بتطور من نفسك على طول. لكن لما ما بتحضرش بيبقى مثلا في عائق شوية، انت في حاجات ما بتفهمهاش كده يعني. واشوفكم على خير، ولو في اي حاجة وقفت معاكم يا ريت تقولوا لي في الكومنت وهرد عليكم على طول. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، واشوفكم على خير وباي باي.